Bonjour tout le monde, صباح الخير في اللوان. ان شاء الله نقلكم كل bien. ان شاء الله la vidéo ينو اكون دافي كل بخير وعلى خير, en bonne santé bien sûr. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouchkouk. العسلامة نون la chaîne ينو. السيد نع الوحية une recette très très simple ن ال poulet بنين تسهل rapide تعلمت. Donc je vous laisse suivre la recette et les étapes avec moi. بسم الله. Donc on a besoin de quelques pilons de poulet, تقجارين نويازيت. Après تزمر ما تعلم autre chose, mais normalement juste les pilons de poulet, normalement juste تقجارين هنا. استعلم فلفل ازكا, فلفل عكري, épices poulet, l'épice spéciale نويازيت, تابل دجاج et شويه الكمون, vraiment شويه الكمون. نزيدو شويه كمون. Après, pour les épices, vous avez le choix, تقدروا ديروا les épices اللي حبيتو. اسنرنو شويه فلفل ابريكان ندير الملح, نزيدو فلفل اسود وملح. سنان تغنجاوي ندهان إفسيا زوج مغارف كبار زبدة دايبة ونخلطوهم très très bien et on laisse de côté. نخليهم هكذا من جهة ساعة زوج, شحال اللي حبيتو. جمتنا كيق côté ساعة سناث. L'essentiel, les épices نادكش من très bien ال poulet وتخدم مالك ال frigidaire. Par contre كيعلق juste ماشي la cuisine, على en dehors de la cuisine. كما سميت الدهان يجمد, donc جمتي la cuisine كوفري متكن bien. Et après une heure خليتهم ارتاحوا ساعة. دمر la farine على شويه الملح الواحد, les épices ني على ال poulet. Donc درت شويه فرينه مع les épices, les توابل اللي درتهم لل poulet نحطوهم في الفرينه تانيت. تورات كما صيغ على ال poulet نيك كتملالين الواحد ويفكيا دمغد un œuf, بيضه كامله درت فيها شويه حليب ونغطسو فيه ال poulet. دمغد ال poulet نعلق ال mélange تملالين ويفكيا غتعلق très très bien زيس. ومن بعد تعلق الفرينه une fois كان ماشي deux fois. تعلق الفرينه هكايا زرم bien la vidéo عينيا. Je mets très très bien la farine, نعلق الفارينة partout partout partout. ومن بعد سكسغ ال surplus ني الفارينة, يعني زادني الفارينة تزويغا كافيت في سوفوسيو وانتجر de côté. نكملو le reste المفوكا نكاسيني على juste ربعة, درت غير ربعة, تقدروا ديروا الكمية اللي حبيتو, هذا c'est au choix. تورا على الزيت هادي حمو سلوي ماس مليح مليح, جمت هادي حمو très très bien. تعلم ال poulet نونز داخل, il faut pas تشعلم مليح باش كاديو سفل داخل, sinon ما تشعلماس مليح اديو سفل داخل خاطي. تشعلوه غير بشويه باش يطيب في الداخل ومن الفوق على نار هاديه bien sûr. هذا هي جمت هادي وسل العقلي. Ça va prendre 15 minutes, 15 دقيقه داينه ديو très très bien. ومن بعد la fin, bien sûr, ما دي دايني هو ماطي باش كيكون دي فوق croustillant سفل. شعل ماس مليح, شعل ماس مليح pendant 2 minutes, 2 minutes نا 1 minute. juste باش كي هذه قرقش سوفل باش كيكون دي فوق croustillant. اكون تعاود غ la fin، ماشي غير début. غير début شعل ماس moyen، غ la fin 2 minutes شعل ماس مليح. Et voilà mon poulet façon KFC. هذايا بنين franchement. زعما même تسعم les invités وسندك على غفله، تعلم شويه les frites، une bonne salade، واحد ال poulet، c'est un plat présentable et c'est bon franchement. العاليس vous n'allez pas regretter. C'était ma recette d'aujourd'hui. إن شاء الله تعجبون. ما إذا تعجبون هما un j'aime، un commentaire. Je vous dis à très vite إن شاء الله avec d'autres recettes sucrées، salées، modernes، traditionnelles. Prenez soin de vous. À la prochaine. سلام.